لك خبلتني، بعد وين اخليك؟ لك هاي صار ثالث سيارة تفلش لها، انت بس فهمني، الله مخبلك من دون الجهال. يابا انا شو عليه؟ غير ما يزرقون قدامي. شنو ما يزرقون قدامك؟ هسه عيبني. زين هاي سيارة جديدة، تروح توصل طلبية وتقول هاي عن طريق شركة المدى، مو تنسي. لا ما انسي، اقدر اقول لك فد شغلة؟ قول. شواربك شنها مكناسي. شلون؟ ماكو شيء، وبعدين دير بالك على اختي، لا اصرخك بالسويتش. ايش بيك قموتي؟ اي صرت قموتي. خدمتك انا. يلا ثمان الله. الله يعافيك. يمه السويتش مال موستنج ما وصل بي طلبيات، صعد بي حاتات. بس بسرعة. بيب بيب. اخ الحق لي زوج اختي. لك هاي شكو؟ اخ شكو، كنت طالع بالزوراء بس شوفني مضبر. ايش بيك؟ ما ترى بدي اقول لك شغله انا بس يعني لا تضوج. شكو؟ ترى انا يعني دقيت له horn ما وخر. اي؟ شغلت له ماسحات هم ما وخر. لك منو؟ شغلت له اربع شاير ما وخر. اي؟ شغلت له نور الزين هم ما وخر. لحد ما فتت بي فلشته. اصخام الصخامك ابو العزك، من تلقاها من نقطتك من عندك، والله خبلتني. وهسه الولد وين؟ طلعت رجول المانيا، لك غير بالمستشفى. انت صدق شيء؟ لا كذب. شو مسوي بالولد؟ لك والله العظيم لا امك كبيرة جيل، لا ايد لا راس لا خشم، لك ليش ليش ليش؟ بس خل افهمك. يعني هي مو افترت السيارة؟ اي. ال tire اجى هنا. ها بس ال steering طفر هنا. اي. الجعمقه الجوا الشاصي طفرت هنا. تعال تعال ما خل احكي الولد. اقول لك دق لك horn. دق ايدك ال horn. شغلك الماسحات. يابا شغل الماسحات. زين رمش لك. ايش قد يابا؟ اي. زين شغلك نور زين. اي شغل نور الزين. شغل اغنيته الاخيرة. يا هي. اجتك طايره الونه ووقعت لك. زين انت هذا كنت مشغل لك اياه، لعد ليش ما وخرت من قدامي؟ هذا ايش تحكي وياه؟ لك يابا وين اروح؟ رجال قاعد بمحل على باب الله، هو جاني هو ونور الزين والونه، طب عليه وعدل. لك انت عن صدق تحكي؟ شوف يعني مو انا، نور الزين والونه هنا راح عليه.